بنت تشوفي الواد نحر نفسه من البكا. دلوقتي يسكت. يمكن جعان. لسه مرضعاه. خرب برودك يا شيخه هتنقطيني. مالك يا شمس في ايه؟ اللي وجعك يا حبيبتي؟ لو موجوع عليه قوي كده اطلعي شوفيه، مش عمته انت ولا ايه؟ ولا قلبك ده حجر؟ قال مين اللي حجر يا بنت؟ اللي تدب في عينك رصاص انت. روحي شوفي الواد. واهدي. ايه يا بنت المسخره اللي لابساها في البيت دي؟ في ايه يا حماتي مالك؟ بعمل اللي انت قلتي عليه. ولا انت بتقولي الكلام وتنسيه؟ كلام ايه يا ست البنات؟ مش انت قلتي ان انت عايزه البيت ده كله يتملي عليك عيال؟ مش انت قلتي ان انا عايزه كل سنه بطني تشيل وتحط؟ مش قلتي كمان ان حسن هو املك الوحيد وهو اللي هيخلد اسم عبد الحكيم؟ اديني بعمل اللي انت قلتي عليه يا مرات عمي. ولا ايه؟ جو؟ ما تطلعي يا شمس تشوفي الواد. ان شاء الله ما توعي تشوفي قدامك يا مخفيه. في ايه يا مرات عمي مالك؟ هو انت مش قلتي ان شمس هتاخد الواد وتعتبره ابني ليها؟ انا بقى ما عنديش مشكله، على الاقل افضل حسن حبيب قلبي. انت عارفه ده انا عامله له شويه كوارع، انما ايه هتخليه يربط دماغه في الحيطه وترد تاني. اه والله كلامك اوامر يا ست الكل. حسونا ما تحن علي. اختشي يا بنت اختشي. اعوذ بالله. قوم قوم شوف الواد. قوم الحسونه ده.